السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنىكم تكونوا بخير وتكونوا بصحة جيدة. المهم هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا المعاناة ديال المهاجرين في اسبانيا، وهادشي vraiment راه كاين، ومازال ان شاء الله ندير لكم شي vlog على برشلونه، المعاناة ديال الدراري في برشلونه. المهم نشوفوا هاد المدينة هذه اللي مشاو ليها الدراري هادو. هاد القناة هادي Hermanos en Barcelona، مزيان هاد ال plan هذا اللي دارو. المهم غادي نمشيو نشوفوا هاد الفيديو هذا ونشوفوا كيفاش ال plan ديالو. الماء ديال الشرب كنسقيو، يعني حنا في واحد البلاصة اللي هي في جبل، خارجين من المدينة، خارجين من كل شيء، فوق جبل. غير كما كتشوفوا معايا السيد مسكين اللي لابس الاحمر، يعني الدموع تيطيحوا عليه من عينيه، داك البلاصة اللي عايش فيها وديك الاجواء اللي عايش فيها، يعني راه قاصحة، vraiment قاصحة. البرارك كما كتشوفوا، ومع ذلك ما كاين لا رقيب ولا حاسب الا الله سبحانه وتعالى. الناس بناو مسجد. الشتا البرارك ما كيدخلوش الشتا، الشتا لا بدا شوية الشتا. يعني هنا في الدوار يعني كاين ناس عندهم اوراق وعايشين هنايا، كاينين واه بزاف عندهم طوموبيلاتهم عندهم اوراق. ومثلا الا بغيت انا نجي وواحد القضية، هاد السيدة هادي قالت لهم، يعني سولوها واش كاين ناس عندهم الاوراق وكذا، جاوبتهم باللي انه كاينين ناس عندهم الاوراق وعندهم طوموبيلات وباقيين عايشين تما. يعني بحال هاد الناس هادو اللي عندهم الاوراق وعندهم طوموبيلات باقيين عايشين تما، يعني هما اللي باغيين ديك العيشة. يعني الا كانت ديك العيشة قاصحة وكذا، يعني راه هما اللي باغيين ديك العيشة. اما نهار يكون عندك الاوراق هنايا في اوروبا، نهار يكون عندك الاوراق تبدا تخلص شوية مزيان، تقدر انك تكري، ماشي غدير لاباس يعني في السنوات الاولى، ولكن تخصك واحد المدة باش يعني تصوفي راسك. يعني السنوات الاولى كتكون شوية قاصحة، ولكن فاش كيكونوا الاوراق كيسهلوا عليك اكثر واكثر. ونكمل الفيديو. نبني شي براكه هنايا نقدر نبنيها عادي، ما يهضر معايا حتى شي واحد. الكاريان او البرارك، هاد الظاهرة كنا كنعيشوها وكنشوفوها غير في دول العالم الثالث. دوار في اسبانيا كيتواجد فيه اكثر من 300 براكه، اكثر من 300 براكه. اليوم قناة Hermanos en Barcelona غادي تدخلكم اعماق هذا الكاريان، وغادي توريكم المعاناة والحياة اليومية اللي كيعيشوها المغاربة داخل هذا الكاريان. اخوتي وصلنا لهذا الدوار هذا اللي جا خارج على الميريا تقريبا واحد 30 كيلومتر. كما قالوا لنا الناس اللي ساكنين هنايا تقريبا كاينه واحد 300 براكه، واحد 300 كل الدوار هذا جاي جهة الميريا، ماشي في هاد الجويد برشلونه وسميتو، جاي جهة الميريا، بعيد عليها تقريبا كما قال الاخ بشي 30 كيلومتر. المهم نكملوا الفيديو ونشوفوا واش كاين. براكه كلها مغاربة، النص ديالها 300 رجال والنص اخرين كاينين عيالات. جينا هنا الاخوان باش نوريكم المعاناة ديال هاد الناس هادو، باش نوريكم الحياة ديالهم اليومية كيفاش كيعيشوا، وغادي نتعرفوا عليهم بواحد بواحد. كل واحد غادي يعاود لينا كيفاش كيعيش هنا، كيفاش كيدوشوا هنا، كيفاش الحياة ديالهم. داكشي علاش جينا انا والاخ ديالي لهنايا باش نبارطاجيو معكم المعاناة ديال هاد الناس هادو اللي منسيين. السي الحسين، بغيناك اخي تعاود لنا يعني كيفاش الحياة هنايا في هاد نسميوه دوار. بحال قلنا دوار ولا دوار اليخو، هنا كيتسمى اليخو. يعني نسميو دوار parce que كيتفرجوا فينا مغاربة، كيتفرجوا فينا الناس يعني ما كيفهموش اسبانيا. يعني بغيناك تعاودنا يعني كيفاش كيعيشوا الناس هنايا وفين عايشين اصلا نتوما، وشحال المدة يعني تقريبا عندك 3 سنين قلت لي ياك؟ إيه. هذا هو المنزل ديالك؟ نيشان، ولكن هنا عندي غير 6 شهور في هذا المكان. كنت سكنت قبل عند الاخ لي. خي الحسين، علاش تجمعوا المغاربة هنايا وداروا البريكات، كل واحد دار البريكه ديالو، علاش؟ كيف ما قال الاخ الكريم، علاش تجمعوا الناس هنا؟ حيت هنا الاكثرية الميريه معروفة هنا فاش كيقدوا الوراق دغيا. وهنا بحال الا قلتي الناس زوافريه، كل واحد تيضرب على راسو اسميتو، يعني ماشي عائلات، كاين اللي عنده الاقارب، كاين اللي كاين العائلة الاقارب كيتجمعوا، كاين اللي جاب وحده اسميتو كيسكنوا كل واحد. خي الحسين عليكم السلام. بالنسبة هنايا واش هاد الناس كاملين ما عندهمش الوراق؟ لا، كاين اللي عنده وكاين اللي ما عنده. بالنسبة للناس اللي عندهم الوراق، انا الكرا ما كاينش الكرا، وبالتالي كيجيو لهنا رخيص، ما كاينش الكرا وكاينه خدمة. وكاينه الخدمة بلاصة الفلاحة هنايا نيشان. يعني هاد الناس اللي هنا في هاد البرارك كاملين يعني خدامين في الفلاحة نيشان. وانت خي الحسين فين خدام؟ انا حتى انا في الفلاحة النيت. خويا معاد، مرحبا. انت دابا كيفاش توصلت لهنايا؟ يعني هذه المنطقة هذه اللي حتى ال transport صعيب يوصل ليها، انت كيفاش لقيتي راسك هنايا؟ المهم اش غنقول لك، راه. حياة الحراقه وصافي راك عارف. المهم جينا حريق وهادشي وارزاق وصلتنا لهنايا، واحد تيوصلنا واحد، المهم راك عارف. وهنايا يعني شنو الخدمة اللي متوفرة هنا بزاف؟ تيقولوا الفلاحة، تيعاودوا هنايا كلهم تيقولوا الفلاحة كاينه هنايا، موجودة الفلاحة. بالحق الصراحة تقال حنا دابا تقريبا شي شهر دابا حنايا هنايا مازال كنقلبوا، مازال ما يعني ماشي كاع الناس اللي ساكنين هنا كيكونوا خدامين، يعني كاين اللي ما خدامش. لا كاين كل واحد وكيفاش. كاينين بالنسبة للقضية ديال الخدمة الدراري كما شفتوا معنا السيد راه وصل لديك البلاصة باقي تيقلب على خدمة باش باقي ما لقاش خدمة. وال plan ديال الخدمة عاوتاني الدراري يعني كتكون هنا في اسبانيا ما بقاتش بحال الاول، يعني اي واحد يخدمك اي كذا، يعني ولات بالمعرفة الدراري. يعني الا كنتي كتعرف شي واحد هكا يقدر يتوصلك للخدمة، ما تعرفش راه كملوا الفيديو. المهم ولات بالمعرفة. الناس اللي قدام هنا خدامين بوريقات ومخدامين، ومومتو كاينين الدراري هنايا كاين بعام وكثر من عام وهذا الشيء وباقيين ما خدامين، وكاينين صحاب شهر، كاين كل واحد وكيفاش، كل واحد والظروف نتاعو. واخا تكون عندك حرفه، واخا يكون عندك كلشي، تتقول انا بغيت نخدم اي حاجة تكون هنا بغيت نخدمها، فهمتي؟ ما كتشرطش زعما تقولي لا بغيت انا حرفتي بغيت هذه، خصني نخدم انا بغيت انا اورو ندخل اورو هنا ديال تماره وصافي، ديال تماره. واخا دابا بالنسبة للناس اللي خدامين كيكونوا مثلا عنده التشابوله ديالو باني براكه وساكن فيها، اللي ما خدامينش فين كيكونوا عايشين هنايا؟ كيفاش كينعسوا؟ فين كيباتوا هنايا؟ المهم هنا بحال دابا حنايا نقول لك par exemple حنايا جينا عند هذا السيد هذا، جينا عند فقيه دخلنا حسين الله يجازيه بخير، جينا قلنا لها شنو، المهم حلينا باب نتاعو، بقينا مع خونا، المهم ولاد البلاد وهادشي. غير مغاربة كاينين هنايا؟ كاينين غير مغاربة. صافي كنتلموا مع بعضياتكم، شي كيعاون مغاربة، واحد تيعاون واحد. كما شفتوا الاخوان هاد الشباب واخا ما راضيينش بهاد العيشة في هاد البرارك صابرين، حيت اي واحد عايش في هاد الدوار عنده سبب اللي خلاه يصبر على هاد العيشة. كما سمعتوا من السي الحسين ومعاد، الكرا صعيب بزاف باش تلقاه في المدينة، ولكن في هاد الدوار مهنين من الكرا وحتى الوراق كيصايبوهم بالزربه. خويا علال، شحال عندك هنايا انت في الدوار هذا؟ عندي هنا شي 6 شهور ولا. بالي خي علال، بغينا نسولكم يعني هنايا فين، يعني واش كاين الماء، كاين الضوء؟ لا ما كاين لا ضوء. ومنين كتسقيو الماء؟ ملي كتشارجو التليفونات؟ غير التليفونات كتشريو واحد ال programme، كتحضر التيندا يخرجيها لك شي واحد صافي. المهم كديباني وصافي. كديباني وصافي. وبالنسبة لهاد البرد هذا فين كدوشو؟ غير كيكون لي يعني شي براكه هكذا داير الحمام ديالو وصافي، داكشي اللي كان. بحال انا غزت مع واحد الدراري يعني. يعني انت مستقر مع شي واحد؟ مستقر مع واحد الدراري. خدام ولا مازال ما خدامش؟ مرة خدام مرة لا، قليل داكشي، ما كانش خدمة كاع اللي مفرا مرات خدام. اجي وبالنسبة لواحد يعني انسان يعني جاي يعيش هنايا وما عندوش الوريقات، اشنو كيبان لك انت باللي يعني قاسي ولا؟ الظروف ما لا، اللي ما عندوش الوريقات بزاف يعني الحوايج هذه، يعني حوايج قاصحة شوية، يعني تعيش هنا شوية قاصحة. قاصحة شوية، ولكن هادشي اللي عطا الله. هادشي اللي عطا الله. الشتا البرارك ما كيدخلوش الشتا؟ الشتا لا بدا شوية الشتا كان اللي كانت يعني كتشي شتا تقدر ما غاديش تشد لك البراكه شي حاجة. ياك يعني ضروري كاين القطرة. ضروري. ومثلا الا بغيت انا نجي نبني شي براكه هنايا نقدر نبنيها عادي ما يهضر معايا حتى شي واحد؟ لا يقدر يهضر معاك حتى واحد، علاش؟ نجي نبني البراكه ديالي ونسكن فيها. شكون غادي يهضر معاك؟ حتى حنا غير مغاربة. هنا كاين غير المغاربة. غير المغاربة. اختي فاطمة، فين هي الفيلا ديالك انت؟ انا خويا ها الفيلا ديالي. ساكنة هنايا؟ ويعني متاقلمه هنا وعايشة وهذه. شحال عندك تقريبا الوقت هنا؟ انا عندي شي 5 سنين هنا في اسبانيا. 5 سنين. وكاين هنا في هذه البلاصة هذه في هذا الكريان؟ هذه البلاصة نقول شي 3 سنين. 3 سنين عايشه هنا. وكيفاش يعني كامراة، يعني كيفاش الحياة تبان لك هنا؟ يعني الحياة مكرفصه وصابرين، ما خدامينش، مرة نخدموا مرة ما نخدموش. كيجيو كيقول لك المعاونه، كيجيو يعاونوا، كيعطيو غير اللي من بغاو هما. يعني كتكون بعض المرات معاونات كتكون، ولكن غير اللي بغاو هما. شي مخطره انا كنكون ما كنخرج، غير هنا كنجي عيانه كنعس. وكيفاش يعني كتعيشوا دابا مثلا؟ كيفاش كطيبوا؟ كيفاش الضو، الماء في البرد؟ ما كاينش الضو، الماء ديال الشرب كنسقيو. كنسقيو الماء الشرب. ما عندناش الماء نتاع. والطياب؟ الطياب كنطيبوا، عندنا البوطه. وبالنسبة يعني كالدوش مثلا، الناس كيبغيو يدوشوا. وراه حنا صابرين، واش غنديروا؟ كندوشوا هكا، اش غنديروا؟ باش ما عطا الله وصافي. وهذاك الشيء حنا عايشين مكرفسين وصافي، العيشة مكرفسه. ما كاينش البديل. ما كاينش البديل. يعني لو كان تلقاي البديل ما تبقايش هنايا. ما نبقاش هنا. هو كاينين كاين عيالات هنايا في الدوار؟ كاين عيالات كاينين. يعني انت هما كتخدموا فين كتخدموا يعني مثلا؟ كنخدموا البنادر، كنخدموا الفلاحة وصافي. الفلاحة وصافي، هاد البلاصة غير ديال الفلاحة. دابا لو كان يتعرض عليك مثلا، الا عرضوا عليك شي ناس مثلا شافوا الفيديو ولا هادي بغاوك تبدلي هاد البلاصة هادي تمشي للمدينة ويدبروا لك خدمة، تقدر تمشي؟ نخدم على حقاش انا غير خصني نبدل الوراق ديالي، عندي دوك الوراق نتاع العامين ديال arraigo formación. يلا دفعت باش نبدل التبدال. يعني اللهم يسر. يعني هنا في الدوار يعني كاين ناس عندهم اوراق وعايشين هنايا. كاينين واه بزاف عندهم طوموبيلاتهم، عندهم اوراق كل واحد. بالنسبة للشتا ملي كطيح ما كتكرفوش، ما كتدخلش عليكم؟ ما كتدخلش علينا الشتا، كاين دايرين الميكا. دابا هاد بغيت نسولك الحرارة. بغيت نسولك اختي فاطمة، هاد البراكه شكون بناها لك؟ واش شريتيها ولا بنيتيها ولا شي واحد بناها لك؟ لا، كانت بنيها واحد السيدة مشات من هنايا، ربي يسهل عليها، خديتها عليها وصافي. وربي يسهل عليك انت يا اختي فاطمة. امين ان شاء الله. وتحيدي من هنايا. الله يحفظك اخويا، بارك الله فيك. كل واحد بالبراكه ديالو، رجال وعيالات. الحمام ما هو حمام، غير سلاك وصافي، وحتى الماء هو الاخر ما كاينش، غير كيسقيوه. وبصراحة واللي كيألم كتر هو الشمع، مازال كيضويو بالشمع. هادشي اخوتي راه كاين في اسبانيا 2024. ولكن كاين ناس عندهم الاوراق وحتى الطوموبيلات وعايشين. هاد النقطة دي هي علاش بغيت نركز انايا. الناس عندهم طوموبيلات والاوراق باقيين عايشين تما، يعني هو راضي بداك الحال. ما فهمش يعني كيفاش تا الانسان ما عندك لا ما لا ضو وعايش واحد البراكه وانت عندك الاوراق والطوموبيل، يعني شوية قاصحة، شوية قاصحة. مثلا تكون عايش تما، مثلا دير براكه تبقى تحط فيها la ferraille ولا شي حاجة، هذيك ماشي مشكل، تسكن في جهة اخرى ولا كذا، هذيك ماشي مشكل. ولكن انه انت عندك الطوموبيل والوراق باقي راضي بالبراكه وباقي عايش في البراكه، شوية قاصحة، شوية قاصحة. لانه فعلا مؤخرا فين ما مشيتي تلقى الكرا صعيب، صعيب باش تلقى الكرا، خصوصا تانا برشلونة الميريا، يعني المدن اللي تتواجد فيهم بزاف العرب، يعني مغاربة، الجزائرية، التوانسة، المهم اللي فيها بزاف الكثافة العدديه ديال الانسان، تتلقى الكرا، ولكن صعيب باش تلقى الكرا. ولكن une fois تتخرج شوية على المدينة ضروري غتلقى الكرا. يعني هادشي هذا هو اللي كاين الدراري، ونتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. كما شفتوا معنا المعاناة ديال الناس كيعانيو هنا في اسبانيا، وان شاء الله مازال غادي ندير واحد ال vlog على الدراري اللي تيعانيو هنا في اسبانيا، وعندي احصائيات ديال شحال ديال الدراري اللي تيباتوا في الزنقة. لانه فاش كتجي لاوروبا راه ماشي يلاه كتجي غيدخلوك للسنتروات، غيدخلوك للجمعيات، غيدخلوك ضروري كتصبر واحد 6 شهور ومن بعد طلع هباط، جري من هنا دير من هنا، عاد باش يلاه تدخل السنتروات وكذا. المهم هذا الفيديو هذا اللي غادي نديروه ان شاء الله غادي نبارطاجيو فيه كلشي، وغادي نبارطاجيو فيه داكشي كاع اللي كاين. وتنتمنى ان هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تابوناو في la chaîne وبارطاجيو باش نزيدو نبينو لكم الحقائق وشي معاناة اللي كاينين في اسبانيا، وبزاف ديال الفيديوهات وفين تقدر تسالى، لان اوروبا فيها الايجابيات فيها السلبيات. يعني حنا غادي نصور لكم فيديوهات فيهم الايجابيات، وكاين ديال الناس كيفاش عايشه، فين كتبات، فين يعني كيفاش عايشين. كاين الانسان اللي عايش مزيان، كاين اللي كلها رزقو كلها وزارو، كما كنقولوا كلها رزقو كلها وزارو. كاين اللي جا ما تكرفش، مشى كذا كرا دبر كذا هادي، دخل الجمعيات، دخل هادي دخل هادي دخل هادي. المهم كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش بارطاجيو باش يوصل بزاف ديال الناس. ولا.